الو. ايوه. في شاشة كده. اه. تمام. يبقى احنا عندنا دي العناصر بتاعتنا. واحنا اتفقنا على اللغة اللي هنكتب بيها رموز العناصر والصيغة الكيميائية اللي هنكتب بيها المركبات. فهنا هنكمل على الجزء ده ونقول ان احنا نقدر نعمل الجزئية دي ونشتغل على العناصر عشان نعمل مركبات. هنعمل المركب عن طريق ان احنا نجيب الصيغ الكيميائية بتاعة العناصر ونشتغل عليها ونجيب التكافؤ. التكافؤ لكل عنصر موجود معانا، وده هيكون سهل ان احنا نتعرف عليه لما نوزع الالكترونات. تمام يا همسة؟ تمام. تمام. يبقى احنا قلنا انه العناصر ممكن تتسمى باسم مكتشفها، وممكن كمان تتسمى باسم الاماكن اللي تم اكتشافها فيها. دول كده اللي احنا حليناهم قبل كده. طيب كده احنا يعني لما اخذنا الجزئية دي هنقدر ان نفهم يا همسة انه العناصر مش شرط ان هي تتكون من نفس العدد من الذرات. عندنا ذرات الفلزات بتتكون من ذرة واحدة، وذرات اللافلزات بتتكون من ذرتين بسبب التفاعل الكيميائي اللي موجود معانا ما بين العناصر. زي احنا قلنا من شوية انه اللافلزات ممكن يعملوا لنا رابطة تساهمية، صح كده؟ ممكن يشتركوا مع بعض، اه. لكن الفلزات ما بتعملش رابطة تساهمية. فعشان كده ما فيش ذرتين بيكونوا موجودين مع بعض. طيب احنا عايزين ايه دلوقتي؟ احنا عايزين ناخد بالنا، دي حليناها احنا في الكتاب. عايزين نعمل الصيغة الكيميائية للمركبات. عشان نوصل لانه الذرة تستقر لازم تشترك مع ذرات تانية في التفاعل. عشان تكون مستقرة هتكون 8، فإما بالفقد أو بالاكتساب أو بالمشاركة لو هي ذرة تابعة لعنصر من اللافلزات. فالذرات المستقرة لما بنوصل للاستقرار بيكون عندنا 8 إلكترونات في المستوى الأخير. الإلكترونات اللي في الآخر دي اسمها إلكترونات التكافؤ. الكترونات التكافؤ دي اللي هو العدد اللي هتشارك بيه الذرة بتاعتنا في التفاعل الكيميائي، يا إما إنها تفقد أو تكتسب أو هتشترك في تفاعل كيميائي عن طريق الرابطة التساهمية. فهنا ناخد بالنا كده من الجزئية دي عشان نوصل للتركيب المستقر. لازم نعرف عندنا كام إلكترون. هنا بعد ما نعرف كام الكترون المفروض ان احنا لو رجعنا للجدول الدوري يا همسه هيبقى عدد الالكترونات ده هو نفسه رقم المجموعه. لو انت تتذكري الجدول الدوري كان عباره عن 18 مجموعه. ال 18 مجموعه دول هنقسمهم كده من 1 ل 8 الاول بالشكل ده. انا عندي هنا مجموعتين. المجموعه الاولى كل عناصرها فيهم الكترون واحد. المجموعه الثانيه كل عناصرها بينتهوا بالكترونين في مستوى الطاقه الاخير. هنا المجموعه الثالثه والرابعه والخامسه والسادسه والسابعه والثامنه، كل واحد منهم او كل عناصر في مجموعه معينه بيبقى ليهم عدد الكترونات موجود على رقم المجموعه بتاعتها. يعني المجموعه الثالثه يبقى كل الإلكترونات عندهم أو كل مستويات الطاقة الأخيرة في في كل عنصر 3. 4 كذلك، 5 كذلك، 6 كذلك، 7 كذلك، لحد ما نوصل للمجموعة الأخيرة اللي فيها الغازات الخاملة اللي احنا قلنا عليها دي اللي بتنتهي ب8 إلكترونات.
فانا كده عندي، يبقى انا لو قلت لك مثلا انه عنصر موجود في المجموعه الخامسه، فتتوقعي كده انه التركيب الالكتروني له بينتهي في المستوى الاخير ل آه، عنصر، او العنصر بتاعنا المستوى الاخير بتاعه بيكون عباره عن 5 الكترونات. معايا همسه؟ طب الرقم الأخير بعد من يعني لو فقد أو اكتسب ولا قبل؟ لا، قبل. احنا في عمليه التوزيع الالكتروني لسه ما اشتركناش في اي تفاعل كيميائي. تمام. تمام. يبقى انا عندي هنا العنصر بتاعي عباره عن مستويات طاقه. اخر مستوى بيمثل عدد او رقم المجموعه، على حسب رقم المجموعه يبقى عندي عدد الالكترونات في كل مستوى، او العكس يعني. عدد الالكترونات في كل مجموعه هو اللي بيحدد لنا رقم العنصر في الجدول الدوري من حيث المجموعه اللي هيتواجد فيه. فيبقى احنا لما بنعرف العدد الذري هنوزع الالكترونات. بعد ما وزعنا الالكترونات هنقدر نستنتج الكترونات التكافؤ، وهنقدر نعرف تكافؤ العنصر ده، وهنقدر نعرف موقعه كمان في الجدول الدوري. فانا لو جيت وقلت لك مثلا عنصر المغنيسيوم هنوزعه كده، هيدينا كام؟ معايا همسه؟ اه. تمام. بصي كده، من التوزيع الالكتروني اللي احنا كل مره هنعمله ده، خلاص تعودنا عليه المفروض، هنستنتج 4 حاجات. اول حاجه نوع العنصر. نوع العنصر بتاعي ده ايه؟ آه، لازم فلز. وما دام فلز يفقد ولا يكتسب؟ يفقد. يفقد كام؟ 2. 2. يبقى التكافؤ بتاعه عدد الالكترونات اللي هيقدر يفقدها 2. يبقى انا كده عرفت الكترونات التكافؤ 2، لان المستوى الاخير عنده 2، فبالتالي ده فلز وهيفقد 2. الحاجه الثانيه كمان اللي احنا هنعرفها انه العنصر ده بعد ما يستقر هيديني ايون موجب. كده خلاص احنا عرفنا نوع الايون. كمان الجزئيه الثانيه، ما دام العنصر ده بينتهي بمستوى طاقه اخير فيه 2 الكترون، فكده يبقى العنصر ده في المجموعه الثانيه في الجدول الدوري. كده رقم المجموعه بتاعتنا 2، وده اللي احنا عايزين ناخد بالنا منه. لو عملنا عنصر تاني كده برضو زي ما احنا وزعنا من شوية، هنقول عندنا التوزيع الإلكتروني هنبدأ K2L5، وكده في الحالة دي هيبقى إلكترونات التكافؤ عددهم 5. كده أنا عندي العنصر ده يفقد ولا يكتسب يا همسة؟ هيكتسب يكتسب كام؟ 3. 3. ما دام هيكتسب 3 يبقى كده التكافؤ بتاعه 3. طيب نوعه؟ لافلز. لافلز. واللافلز لما يكتسب هيديني أيون سالب. سالب. تمام كده. طب كده هو في المجموعة رقم كام في الجدول الدوري؟ 5. 5، المجموعة الخامسة. فكده يبقى احنا عرفنا كل المعلومات عنه بس من العدد الذري لما وزعنا الإلكترونات. فكده يبقى أنا عندي تكافؤ زي ما احنا قلنا من شوية، عدد الإلكترونات اللي هيفقدها أو يكتسبها العنصر، الذرة بتاعتنا اللي احنا بنشترك بيها في التفاعل الكيميائي، عشان توصل للتركيب الثماني اللي هو التركيب المستقر. فكده المجموعة الأولى كلهم يقدروا يفقدوا إلكترون واحد. المجموعة الثانية كلهم يقدروا يفقدوا 2 إلكترون. المجموعة الثالثة كلهم يقدروا يفقدوا 3 إلكترون. المجموعة الرابعة عندهم 4 إلكترونات، فيقدروا يفقدوها أو يكتسبوها على حسب العنصر ده. هو لو كان يعني هو غالبا هيبقى شبه فلز، وممكن ياخد من الصفات دي أو دي. العناصر اللي في المجموعة الخامسة بتكتسب 3 إلكترونات. العناصر اللي في المجموعة السادسة بتكتسب 2 إلكترون. واللي في المجموعة السابعة بتكتسب إلكترون واحد. واللي في المجموعة الثامنة ما تكتسبش ولا تفقد ولا تعمل أي حاجة، ما بتشتركش في أي تفاعل كيميائي، لأنها عناصر مستقرة لوحدها أصلا من غير ما تدخل في أي تفاعل كيميائي. تمام يا همسة؟ اه. طيب شوفي كده، احنا بنقول على كل واحدة فيهم، على اللي عندهم 1 أو 2 يبقى دول 1 أو 2 أو 3 هيفقدوا. اللي 3
اللي 5 أو 6 أو 7 بنقول عليهم هيكتسبوا. 4 و8 ما بنقولش حاجة. ليه؟ لأنه 8 دي مش هتكتسب ولا تفقد، 4 دي ممكن تكتسب وممكن تفقد، فأنا مش هقدر أحدد يعني. كل عنصر على حسب الظروف بتاعته. معايا يا حبيبتي؟ اه. تمام. طيب يبقى احنا هنا العناصر بتاعتنا نقدر نعرف الرقم المجموعة، ونقدر نعرف التكافؤ، ونقدر نعرف كل المعلومات اللي ممكن ناخدها منها. خلينا نكمل هنا ونوزع الإلكترونات دي. هم؟ 2 8 8. أرجون. أوكي تمام. كده رقم المجموعة الثامنة. معتم. عدد الإلكترونات في المستوى الخارجي 8. 8. هنا احنا هنا جايب لي الإجابة، لأنه المستوى الخارجي مستقر، فيبقى ما فيش أصلا آه، تفاعل. كم عدد الإلكترونات المفقودة أو المكتسبة؟ صفر. صفر. وتكافؤ العنصر يعني تكافؤ العنصر. يعني هيفقد كام ويكتسب كام؟ صفر. صفر برضه. تمام. اللي بعد منه الكلور. 2 8 7. رقم المجموعة 7. مهم. عدد الإلكترونات في المستوى الخارجي 7. اه تمام. 7. آه ذرة مستقرة ولا لسه عايزة تستقر؟ لا، مش مستقرة. مش مستقر، يبقى لسه غير مستقر. ليه بقى غير مستقرة؟ عشان آخر رقم 7. عشان آخر مستوى 7 مش أقل من مش 8، لسه ما وصلناش لل8. تمام. مم. كم عدد الإلكترونات؟ 1. 1. أكتسب 1. هيكتسب 1، يبقى تكافؤه 1. هو نفس الواحد. تمام. بعدين 2 8 6. 2. تمام. الرقم المجموعة 6. مم. تمام. وعدد الإلكترونات في المستوى الخارجي 6. تمام. وغير مستوى غير مستقر. غير مستقر برضه. 2 2. 2 2. تمام. اللي بعده 2 8 5. 5 5 غير 3 3. ماشي تمام. طيب. السيليكون اللي احنا كنا لسه عملناه من شوية. 2 8 4. 4 4 غير 4 4. 4 4. ماشي. الألمنيوم. 2 8 3. 3 3. بعدين غير و4 4. ليه؟ مش هو 3؟ 2 8 3. آخر 3. مستوى. آخر مستوى فيه 3، يبقى رقم عدد الإلكترونات اللي هيفقدها
3 وتكافؤه 3 زيهم برضه. مغنيسيوم 2 8 2 بعدين 2 2 بعدين لأ غير بعدين 2 2 تمام. آخر واحد الصوديوم 2 8 1 1 1 ولا لأن المستوى بعدين 1 1 تمام. حلو. طيب يبقى احنا كده وزعنا الإلكترونات في كل المستويات في كل العناصر بتاعتنا، واحنا بنركز على آخر مستوى فيه كام إلكترون، وده بيكون بالنسبة لي التكافؤ اللي احنا هنشتغل عليه. والتكافؤ ده هو اللي بيحدد كمان رقم المجموعة في الجدول الدوري، لو احنا حبينا نرجع للجدول الدوري عشان نعرف صفات العناصر. طيب نروح للجزء الثاني كده. احنا عندنا هنا العنصرين دول، بصي كده علينا، ده كده الليثيوم والفلور. هنا مستويات الطاقة بتاعتنا عندنا كام مستوى في كل عنصر؟ 3 مستويات. عاملين كام مستوى قدامك؟ 2 2. يبقى احنا عندنا مستويين. عدد الإلكترونات في كل عنصر في المستوى الأخير كام؟ هنا كام؟ وهنا كام؟ 2 1 واحد و7 و7. طيب ده تكافؤ كام وده تكافؤ كام؟ 2 1 2 1. ازاي 2 1؟ التكافؤ كم إلكترون يقدر يفقده الليثيوم أو يقدر يكتسبه؟ هيفقد 2 لا هيفقد 1 واحد بس. تمام. والفلور والفلاح هيكتسب 1 هيكتسب 1. يبقى هما الاثنين تكافؤهم كام؟ 1 1. طيب يبقى أنا عندي كده الإلكترونات عندنا هنا، أي نعم المستوى الأخير في فرق ما بينهم، لكن ده بيفقد وده بيكتسب، لكن التكافؤ في الآخر بيطلع 1 بسبب إنه نفس العدد اللي هنقدر إن إحنا نتعامل معه. طيب هنا برضو نفس الفكرة، الألومنيوم مع الفلور. آه، 2 7 ماشي. والألومنيوم و2 8 3 2 8 3. رقم المجموعة 7 والتالتة 7 والتالت. تمام. تكافؤ الفلور وتكافؤ الألومنيوم 1 3 1 و3. زي الفل. تمام. يبقى أنا عندي هنا رقم المجموعة هو اللي بيكافئ أو بيساوي رقم العدد اللي بيمثل لي التكافؤ. فعدد الإلكترونات أنا ممكن أعرفه من رقم المجموع. يبقى إحنا هنقسم تاني كده. عندنا عناصر نشطة اللي هي بتكون المستوى الأخير فيها أقل من 8، يعني 7 6 5 4 3 2 1 تبقى نشطة. عناصر خاملة اللي مستواها الأخير مستقر بالإلكترونات، اللي هي مجموعة الغازات النبيلة أو الغازات الخاملة اللي احنا قلنا عليها. فلو كان عندها إلكترون أو 2 أو 3 اللي هي العناصر النشطة، يبقى هتفقد الإلكترونات وتكون أيونات موجبة. احنا كده بنعمل إيه؟ يعني بنحاول نجمل كل اللي احنا قلناه يا همسة. هنا دول الفلزات. الفلزات بيكون حجم الذرة بتاعتنا أقل، والأيون بعد ما يفقدوا يعني الأيون بتاعهم بيكون أقل من الذرة ذات نفسها. ولو أنا عندي 5 أو 6 أو 7، يبقى ده عبارة عن عنصر هيكتسب عشان يكمل ال8 بتوعه،
هيكون لي ايونات سالبه، وده طبعا هزود حجم الذره بسبب انه الالكترونات اللي تم اكتسابها اكتر من الالكترونات اللي في الاول، وكده يبقى دول لا فلزات. يبقى انا بمشي على التقسيمه دي وبركز عليها جدا. معايا همسه؟ همسه. همسه في شاشه كده في صوت ولا انت اللي رحتي؟ اللابتوب موجود. موجود، طب الحمد لله. يبقى احنا عندنا ايون، وده اللي احنا خدناه في اول جزئيه، اول حصه اتكلمنا في جزئيه الرموز والعناصر، اتكلمنا عن الذره النقيه، الذره اللي هي متعادله، لا فقدت ولا اكتسبت، لكن لما بتفقد او بتكتسب بتتحول لايون. تفقد تتحول لايون موجب، تكتسب تتحول لايون سالب. هنا هنقول بس جزئية صغيرة، إن إحنا عندنا الأيونات الموجبة أو السالبة اسمها الشقوق الأيونية. الشقوق الأيونية دي البسيطة زي العناصر اللي إحنا قلنا عليها دي، اللي هو عنصر وفقد أو اكتسب. فكده لما أقول لك أنا أيون الألومنيوم، ما هو الألومنيوم ذات نفسه بس بعد ما فقد. أيون الصوديوم هو الصوديوم ذات نفسه برضه بس بعد ما فقد. هنا برضو عندنا أيون الكالسيوم، أيون المغنيسيوم، أيون الكلوريد، أيون النيتريد، أيون الأكسيد. اللي احنا بنقول أيون كذا، يعني أيون الصوديوم، أيون الألومنيوم، ده معناه إن هو موجب. لكن الأيونات البسيطة بنضيف لها مع اسم العنصر حرفين اللي هما الياء والدال، عشان نقول عليهم إن هو العناصر دي أصبحت أيونات سالبة. يبقى لما اقول لك كلوريد يبقى هو ايون الكلور السالب. ايون الاكسيد يبقى ده الاكسجين السالب اللي اكتسب الكترونات. تمام يا همسه؟ تمام. طيب يبقى اي حاجه نلاقيها غيرها ياء دال ده معناه انه العنصر ده اتحول لايون سالب. لكن الايونات الموجبه ما بنضيف لهاش حاجه، بنقول بس كلمه ايون قبل منها، فاقول ايون الصوديوم، ايون البوتاسيوم، ايون الحديد، ايون المغنيسيوم، ايون الهيدروجين. الايونات الموجبه بضيف كلمه ايون بس. الشقوق الأيونية اللي هي بتحمل شحنة بتكون موجبة أو سالبة، قال لي دي ممكن تكون بسيطة زي العناصر اللي احنا قلنا عليها دي، أو ممكن تكون مركبة. احنا قلنا من شوية إنه عندنا كربونات، عندنا نيترات، نترات، عندنا هيدروكسيد. فدول المجموعات اللي بنسميها المجموعات الذرية. يعني إيه مجموعات ذرية؟ قال لي يعني احنا هنا بصي كده يا همزة، جبنا الأكسجين مع الهيدروجين، بس كده ده مش مركب، ده لسه هيتركب. يعني ايه هيتركب؟ يعني هيجي معاه حد تاني. فكده دي مجموعة الهيدروكسيد أو مجموعة الهيدروكسيد، بتنتهي برضو بياء دال عشان دي سالبة. في عندنا كمان النترات، هنلاقي ذرة نيتروجين ومعاها 3 ذرات أكسجين، فدول كده برضو مجموعة ذرية سالبة. هنلاقي عندنا الأمونيوم، ذرة نيتروجين ومعاه 4 ذرات هيدروجين. دي الجزئية اللي أنا كنت بقولك عليها في بداية الحصة، إنه إحنا نقدر نستخدم أكتر من ذرة من العنصر. ذرة النيتروجين المفروض عايزة ترتبط بذرة معاها 3 إلكترونات، فده مش ما توفرش، فارتبطت ب3 ذرات هيدروجين. وكمان ذرة رابعة دخلت معانا في الموضوع، فبيجي ال NH4 اللي هو الأمونيوم. عشان كده الأمونيوم موجب، أيون موجب مش سالب. هنا عندنا كمان هنلاقي الكبريتات، عبارة عن ذرة كبريت واحدة ومعاها 4 ذرات أكسجين. ال4 ذرات أكسجين كده محاوطين ذرة الكبريت من كل النواحي، ومحتاجين كمان إنه حد تاني يدخل معانا في التفاعل ده. فكده لسه هيتكون كبريتات كذا، كبريتات س من العناصر. تمام يا همسة؟ تمام. طيب هنوقف لحد هنا وناخد المجموعات الذرية المرة اللي جاية. تمام. تمام حبيبتي. طيب يبقى احنا خدنا الشقوق الأيونية البسيطة، ونكمل المرة الجاية الشقوق الأيونية المركبة إن شاء الله. ليكي أي سؤال يا همسة؟ لا شكرا. ربنا يبارك فيك حبيبتي. يبقى الحصة الجاية إن شاء الله نبدأ من عند هنا، من عند الشقوق الأيونية البسيطة والمركبة.
نراجع عليها تاني كمان، وهبعت لك امتحان صغير يا همسة نحله، عبارة عن كام سؤال صغيرين كده. ماشي. تمام. تمام حبيبتي، نشوفك على خير الحصة اللي جاية يوم الأحد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام.